سلام تعنا هبلنا زخبركم تقاتلتي مدبات إيريفويس يوتيوب شانل كما يتنحو دلومي بزعبا هلو كنتات حقرنان أب زوباغرنا أفريقيا زرايو زلو حدشت مع بالتاتن زرس حتير مدب حيزنا نباهم قريبنا لنا كموتروك سافتا مدبنا مسانا خطنحن كتكاتولنان بخبري نعدم بتوسعي كلتف واناون تأمنن زيناتن تنتانتاتن مركب نز channel سبسكرايب شير لايك كومنت بكبر متابعكم كتقلتو بتحتنا نزغاغركم أبز قنيات بفلي سبسلطانات منجس إثيوبيا كيترفو حسب ناي إثيوبيا زبل بروباغندا بسفح بمدرقع حزبي كلا عالو يرأيلو أبادولا قمدا برهن جولا باج دبلين كالوتن مدرخ أبسترخبو حسب عسى كبليون زوعلو سبابتي مهورات بوليتيكانيا دما نتنساتهم زجمرو وفر تغتيلهم أب جوجو تاريخ مركز تقبره تنتانتات كوبيو الرايم بوغن يرترا بدرجة جنرالات وتهدران أزستن كالوتن زوهاب قبر ملسو كواز ديالوه أو تحقر بزلو أكتيفيستات مهورات بوليتيكانيات غازتانيات قدوسات إرتراوانن قبر ملسو كامهاب دواي توالن ممر يوسف كابشودن أمونغو إرتراوانن إثيوبياوانن دوكاتر استفتر كتع ويكركر بخمز ملكع أغريب بولو نباهم نبلو إذا صحف زي ملسي إرتراو دكتور إفدام لاخ تسفى مريم براخي نيتوبياوي دكتور يعقوب حيل مريم أبقو دايوان نتور بعسبيو نحواو السنبر أينما ناقصون بزبل أرسد ما قريبو له كبرانن ذات صحفتي حدد دكتور يعقوب حيل مريم استبالي إثيوبياوي أب حد من رخبي بزهان قريبو بزعبا وانت ودب عسب بزملكت نزقبرو قادم اللس اتبده كوينا أب تحساس شديشتغل تشان إسراهم شن بوانقام حرنيا أدالي زرقح كوينا بأمامنا يقال قدوسات حواد دما ذات صحفتي نابتي قامقام حرنيا زي ملخ كفال حبرت سبنا بفلاي دما نابت نوصول دوم بين تكتبتح بوانقا تقرنيها ترقيما كم بحدش كتزرقح سلسل الليتي نابت تقرنيها ترقيما سداد اللغو أغدي مجن زخونة صحف يكون زربا كاب حد قانقا ناب خالق قانقا كترقمون كله ولا كوا تزحلفو من الاختي حدا تغنى ناي ودا دقاق قالات قلن أسام في الليات كهلو سلزخل توم نخلتيو قانقاتات اتملكو سبات بمتنو كتعقسوني امحتانكم تبتح ناب حاو دكتور يعقوب حيل مريم أبز غرباوان أب حدا رئيوت استبهل مرة بزهان زقبر كيك على ملس بتمونا تقاتليه بتوسعي ولا كوا انت زين بكوا حسب نيمانات بالمصحف كم صحف كون سمع اللهو كاب قال من الاسكا خمسه معكو جن تحستو مصحفك انت مخانو نمردا ايتقمنن فقرنيا انت كون قدما نزوم سبح تتاتن ناي تاريخ كستاتن ملتغت بني بتحتنا حتى كان تزاربتي قنقا تغرنيا غوراح يكون جن فلات غوراحتي يبلو انا ون ناي تاريخ تمرتي ديغري كوا حلو النبر تاريخ يفلتني بال ذاك اليوم اسكي كابتنتي كابتكمتن جمر حدا أتي إثيوبيا زبل تنتاوسم نزح حجيز لا إثيوبيا استوهابيو إلغارو تامن بخلا زربا داويت نوس إسرائيل إثيوبيا تابعه إدويها هابا إغزابيهر إثيوبيا أدوا نب إغزابيهر تزرقح ويتابعه زبلو نزاني لومي إثيوبيا نيرو إلغارو تامن كلتا بزيكاتن هاتي حيل سلاسي نناي إيرتران إثيوبيان فيدريشن مسافرسوو إثيوبيا ناب قيح بحري ستقعتلن 3 عامتات إثيوبيا معس أفتق بحري نيرو يفلت اسكي حدا بحدا نابتهم زحلفو زمنات تاريخ نرى بزيكاتهم أب زمن نقسنات أكسوم زنبرو حزبن منقستومن نقايح بحري بوان ستغملو حزبي مدر حبشا مع سينيرو أكسوم أب زلنا زمن أب إثيوبيا سلتركب أتهم أب تقوان نقسنات أكسوم زنبرو حزبي إثيوبيا عندهم نيرم ملسخا أوان تغينو زم أب زئوان زي أب دوب يمنن أب سمين سودانن نوبيا زلو أحزابون إثيوبيا نيرم وي إيوم مالديو نزبل النقد مخنات دما أب حدا وان دوباوي يمنن سميناو سودانن أكل نقسنات أكسوم سلزنا بريو متواصل مقدي أبزلنا زمن كتما روما أب إيطاليا سلتركب إيطاليا وان نتقزات روما وان زنبر سمين أفريكان ما كلام براغن زبزح كفال إيروبان ناتنا يقبل اليوم مالديو يوديت قوديت እሳቶ ወይ ጋዕዋ በቋንቋ አዳል ጠልጣል ኣብ 960 ዓመተ ምህረት ንንግስነት አክሱምን ንሓንሳብን ሓዋርን ምስ ደምሰሰቶ ንግስነት ምድሪ ሓበሻ ወይ አቢሲና ንደቡብ ንላስታን ሽዋን ጎንደርን ገጹ ድሕሪ ምህዳሙ ንቀይሕ ባሕሪ ናተይዱ ዝተጠቕምሉ እዋን ኣበይ ናይ ታሪክ መርትዑ ይርከብ ስለዝኾነ ድማዩ እቲ ዘመን ኣብ ምድሪ ሓበሻ ብዘመነ ጽልመት ዝፍለጥ كل زحجي أب إيرتران أب إثيوبيان جيبوتن تماقيل زلو مدر عفر رسو زخالن ننقسنت مدر حبشات سابقان بسلطانات أدال تلتل زم حدر جزات أدال سلطانيت نيرويو
أتي أب جزي هاتي لبنا دنقل درجان ملوء مدر حبشة دمسسن زعنوان أحمد جران الجازي دما حدا أبنتيو كالس يترف ولا توم أبشان شو من تبعتين سبعان كلتن كسب شان شو من تبعتين سبعان شعتن كن من ليك نقص مدر حبشة نبرو هاتي يوهنسون تغنو نمدر عفار أيجزوان نتي بموزينجر سبالة سويساوي عصب تمرحو بمدر عفار كأبتوز فتنة سراويت قبتي بس مرحيو بزي ملاس أويات دمسسو هزبن سراويت عفاريو إذا كخون زخال دما هاتي يوهنس من سلطانات عفار طبق زمدنا سلزنا برميو حلف حليفو نبخر ودهم نرأس أرأيك تولد تموتت سويتهم ون والعفار يعني راي بهل يتاكا إلاكب كابشحن همشميتن حمسان شوعاتن كسابشحن شومونتميتن سوسان شومونتن كاب سلستميتي عامتات العلي قماقم كيح بحري جزاءات عثمان أو التركي وي أوتومان تركي نيرو كاتلكا دكتور يعقوب سلطان إبراهيم نكوبانيا روباتينو أب عسب مريت كشتلو من كلو هاتي منيليك أيفلتون إلكا نمخانو نقص منيليك ما أس هاتي كم دخنو برقت تفلدقا سلطان إبراهيم نكوبانيا روباتينو مريت كشتلو كلو نقص منيليك سيترف هاتي يوهنسون جنا هاتي ينبرون سلمنتين تبلكا سلطان إبراهيم نتمرت بمجدي أبا جوسيبي سابيتو نغبانيا روباتينو كشتلون كلو حدار شان شومونتميتن سوسان شعتن أمدر حبشة هاتي زنبرو بتوم نهاتي تيدروس تكيوم زلست عامتات زنقوسو ودلاستا وادلا دلانتا أغو زغنو واق شوم قوبزي هاتي تغلق رقسيون يروم بزر النغملكا سلطان إبراهيم نعسب كشتوان كلو نايرترا كالاي نبرتن دما وسيقا نمخانو أبتوانتي إيرترا تبال هاجركا نيراليا ኤርትራኮ ኤሮፓውያን ንመሬት አፍሪካ ቆራሪሶም ንኸማቃቅልዋ ስክራምብል ፎር አፍሪካ ኣብ ዝገብርዎ ቃልሲያ ተፈጢራ ኢትዮጵያ እውን ከምኡ ኣብቲ እዋን ትኮ ሓንሳብ ዝገፍሑ ሓንሳብ ዝፀቡ ካብኡ ሓሊፎም እውን ፈፂሞም ዝጠፍኡ ግዛኣታት እውን ነይሮም ከም ኣብነት ንግስነት ወይ ግዛኣት ምድሪ ሓበሻን ግዛኣት ሱልጣን ይፋትን ግዛኣት ሱልጣን ኣዳልን ጠልጣልን ክጥቀሱ ይከኣሉ ብዛዕባ ውዕላት ዶባት ክትገልጽ እንከለኻ ድማ ሃፀይ ምኒልክ ነቲ ውዕላት ዝፈረሙሉ እቶም ፈረንጂ ስለ ዘገደድዎ እዮም ክትብል እውን ትስማዕ نمخانو هزب إرتراخ فتيديو أرعد مجزات تلان تقبلو هاتي منيليك يفتوي يزلو نتوعل فرمو يوم أغلا كالي حونت أحزاب إرتران إثيوبيان أملك تحطو زيادتو مخانو كاسمرو ليلي كاو حليفون زما حزاب ناي حد حد سلي خمزي بلوم كقلت فتو كوينو جن حونت حدا النبرات كونا مريت نايت خالق كورس ويك قورس مسل يهوبيو مالتا كونان كما بنت جرمناوينن أستراوينن زبزوح زكاتات سويسرلاندن سوسان كلتن كساب سوسان 400 تزارتو أنقوا جرمنيوم يخون دامبر أستريان سويسرلاندن ودب ألوا كنسن مس جرمن بسلامن بحقنين زنبرا أمو داتا ولا كوارق تنيا خوين خزار بنتزيكالكو أبزن زحلفا 5 عامتات أمو إيرتران إثيوبيان أبزن نبرا كوينات لألف فرق مليون إثيوبياوينن إيرتراوين من نشات كم زهلقو قمتالوني سلازغون دما زم كلتا أحزاب كاب حجين دحر بسلام كنبرو زلو تمنيت مولادر تيبلون ህዝቢ ኢትዮጵያ ንውድባት ኤርትራ በግባብን ብስምምዕን ክትጥቀመሎም ደስ ይብለኒ ወላው ካብት ዘለህሉ ኩነታት ክኸውን ተዘይካለ ኣብ መጻኢ ከም ዝኾን ግን ቅንጣብ ጥርጣሬ የብለን ስለዚ ዘየሎን ዘይነበረን ታሪክ እናፈጠርካ ኣብ መንጎ ዞም ክልተ ኣሕዋት ህዝቢ ተወሳኺ ኩናትን ህልቂትን ካብ ምፍጣር እንተተቆጠብና ይምረጽ ሕጂ እውን ሰላም ንህዝብታት ኤርትራን ኢትዮጵያን ይኹን ብምባል እዩ እቲ ጽሑፍ ኣቕሪቦ ዘሎ ኢትዮጵያ ን3000 ዓመት ድሕሪ ምምስራት ንግስነት أخسوم دحر ودكت نقصنت أخسومون أستسلست شيح كم ناس هاجر كوينا ختنبر زنحت إرتراخ أكلا كوينا 5 سنحت زترخ ناي حق زي بلو وين انتاي تقولو ناي فترة ترخاي بوكن إرتراخ لك إرترا كم تجراي حال بوتاتات ناي سمين إثيوبيا أكل وي مأكل وي ون مولد ناي تي أب مودعتا زمن كن ملدة كريستوسن قداماي شح ناي دحر لدة كريستوس نبر أوان نقسنة أقسم مسودب أبدوليس عب سلطاني عب مأكل ناي تشعر زنبر علماء ونقدن ناي سلطان مرآياتاتن كم زنبر تيمن جن أقسم وين نقسنة أقسم حنسا مسودق دحري أيتسن كاب موضع نقسنة أقسم أتعيزو كساب شحنت شعتميتن 50 كلتن دما إثيوبيا جماجم بحري إرترا ونينا يتفلتن كما قصلتا
ኤርትራ ኦፍኮርስ 30 ዓመት ህዝቢ ኤርትራ 30 ዓመት ተዋጊኡ ዓብይ መስዋዕቲ ከፊሉ ናጽነቱ አረጋጊጹ ናጻ ልዑላዊት ሃገር ኤርትራ ክምስርት ክኢሉ ሕጂ እቲ ጸገም ዝተፈላለዩ ስርዓታት ኢትዮጵያ ናጽነት ወይ ህላወ ናይ ናጻ ልዑላዊት ሃገር ኤርትራ ዘይምቕባል ስለዚ እቲ ግርጭት ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ሓደ ድልየት ዘይዕፀፍ ድልየት ኤርትራውያን ንመሰል ርእሰ ውሳኔ ናጻ ሃገረ መንግስቲ ናይ ምህላው ልዑላዊ ግዛታዊ ሙሉእነታ ዘረጋገፀት ልዑላዊት ሃገር ናይ ምህላው ድልየት ኢትዮጵያ ከዓ ወይ ኣብ ተፈላለየ እዋናት ዝመፁ ገዛእቲ ስርዓታት ኢትዮጵያ ከዓ ንኤርትራ ንምጉባጥ ወይ ብኤርትራ ብምጉባፅ ልዑላዊ ዋንነት ኣፍ ደገ ባሕሪ ናይ ምርካብ ኣምቢሽን ወይ እንታይ ትብሎ ሃረርታ ትብሎ ስለዚ እቲ ግጭት ኣብ መንጎ ዝኽልተ ተራፃሚ ኣረኣያታት እዩ ድሕሪት ናይ 1998 2000 ኣትሒዝካ ክሳብ ምምፃእ ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ አሕመድ ናብ ስልጣን ኣይ ኩናት ኣይ ሰላም ነይሩ እቲ ኣብ 2018 ዝተፈረመ ናይ ሰላምን ምሕዝነትን ስምምዕ ከዓ ነቲ ኩነታ ኣይ ሰላም ኣይ ኩናት ወዲኡ ምናልባት ንብዙሓት ተስፋ ናይ ነባረ ሰላም ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ተስፋ ናይ ምትሕጋዛዊ ዝምድናታት ኣንቢሩ ይኸውን ኣብ ሓያሎ ግን እቲ ዝተገብረ ስምምዕ ትካላዊ ኣተሓዛ ስለ ዘይነበሮ ነዊሕ ኣይፀንሕ ንኸውን ከምቲ ምስ ቀዳማይ ሚኒስተር መለስ ዜናውን ፕሬዚደንት ኢሳያስን ዝነበረ ዝምድና ምስ ተበላሸወ ኩናት ናይ 1998 2000 ዘስዓበ እዚ ኣብ መንጎ ፕሬዚደንት ኢሳያስን ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ አሕመድን ዝተመስረተ ዝምድናውን ብኩራት ትካላውነት ስለ ዝነበሮ ምናልባት ናብ ተመሳሳሊ ኩነት ናይ ሃዋህው ኩናት ከምርሕ ይኽእል ዝብል ትንታኔታት እውን ነይሩ ሕጂ እዚ ትንታኔታት እዚ ሰዓረ መሰል ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ አሕመድ ምናልባት ኣብቲ ናይ 2018 ክሳብ 2020 ዝነበረ እዋን ዝነበረ ዝምድና ዝነበረ ወደኽደኽ ዝነበረ ኣብ ኣስመራ መፅኡ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ኣዲስ ኣበባ ከይዱ ምናልባት ፕሮቶኮላዊ ቅጥዒ ዝሰኣነ ንልዑላውነት ንኽብሪ ናይ ህዝብን ሃገርን ዘዋርድ ዓጀብጀዋት ነይሩ ርኢናዮ ስኻኻት መርሓና ካብ ብሕጂ ብኢትዮጵያን ኤርትራን ክልተ ህዝብታት እዩ ዝብል ነቲ ክውነት ዘይፈልጥ እዩ እንዳተባህለ ዝግበር ዝነበረ ብወግዒ ኣብቲ ብስቱር ዝገብርዎ ዝነበሩ ዝምድናታት እንታይ ዓይነት ዝርርባት ከይድ ነይሩ እንታይ ዓይነት ምርድዳኣት ገይሮም ዝፍለጥ የለን ብዝኾነ ግን ሕጂ ብዙሕ ነገራት በጨቕ እንዳበለ ካብ ተፈላለየ ውሽጣዊ ምንጭታት እውን ዝመፅእ ዘረባታት ኣሎ ኣብኡ ከይኣተና ግን ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ አሕመድ ኣብቲ ኣብ ሕዳር ወይ ጥቅምቲ 2023 ፓርላማ ዘቕረቦ መደረ ቀይሕ ባሕሪ ባህርያዊ ዶብ ኢትዮጵያ እዩ ኤርትራ ኣካል ኢትዮጵያ እያ ህላዌ ወይ ዋንነት ልዑላዊ ዋንነት ኣፍ ደገ ባሕሪ ንኢትዮጵያ ባህርያዊ መሰል እዩ ህላዊያዊ ግድነት እዩ ኩነት ናይ ልዑላውነት እዩ ብታሪክ ከዓ ናትና እዩ ዝብል ናይ ብሓቂ ታሪካዊ ሰረት ዘይብሉ ታሪካዊ ሰረት